السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تعلم مع مريم. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا في هذا الفيديو activité de lecture اللي كاينة في الصفحة رقم 140. دونك لو تكست ديال اليوم هو لو سي دو لور. دونك لو هو الماء، سي دو لور هو من الذهب. يعني هنا كيشرحوا لنا بلي الماء هو عبارة من ذهب. متفقين؟ دونك غادي نقراو كيف العاده لو تكست ابري ندوزو لي زيكزارسيس اللي كاينين هنايا. دونك لو اي غار، الماء غار يعني شي حاجه اللي قليله. متفقين؟ شي حاجه اللي كتكون قليله كنقولوا راها الي غار. دون سيغتان بيي دافريك، في بعض بلدان افريقيا، il y a des gens qui meurent de soif. كاينين ناس اللي كيموتوا من العطش، soif. Il est difficile متفقين pour eux de trouver de l'eau potable dans leur région. Il est difficile هو صعب pour eux بالنسبة لهم de trouver أن يجدوا de l'eau potable الماء قابل للاستعمال dans leur région في المناطق اللي هما عايشين فيه كنقولوا région في جهتهم. pour cela من أجل هذا les gens creusent des puits. les gens ناس شنو تيديروا ils creusent كيحفروا des puits اللي هما جمع ديال البئر. متفقين؟ دونك كيحفروا البيران كيحفروا بزاف البيوره. d'autres personnes اشخاص اخرين attendent كيتسناو longtemps مدة طويلة devant la fontaine قدام la fontaine pour النافورة pour avoir de l'eau لعل وعسى يخرج شويش الماء ويلقاو. d'autres وحدين آخرون encore vont très loin pour chercher de l'eau dans des bidons. وحدين آخرين تيمشيو très loin يعني كيمشيو مسافات بعادين باش يجيبوا الماء في بيدوات في حلقته. متفقين؟ le 22 mars donc في 22 مارس de chaque année من كل عام est la journée mondiale de l'eau هو اليوم العالمي ديال الماء. cette journée هذا النهار est une fête هي عبارة عن عيد pour l'eau ديال الماء. alors pensons aux autres إذن لنفكر في الآخرون. ne gaspillons pas l'eau ما نضيعوش الماء. l'eau est précieuse الماء مالو فريد شي حاجة ثمين. précieuse هي ثمين comme de l'or مثل الذهب. متفقين؟ دونك شنو شفنا في هذا النص؟ بلي الماء وشي حاجة اللي قليله. متفقين؟ شي حاجه نادره. فوالا غاغ هاد الكلمه ديال غاغ المصطلح الصحيح ديالها هو نادر. اذا الماء نادر. كيهضروا لنا بلي في بعض الاماكن في بعض البلدان اللي كاينين في افريقيا كاينين الناس كيعانيو وكيموتوا من العطش وكاين باش ياخذوا الماء. كاين اللي كيحفر البير، كاين اللي كيمشي يسافر مسافه طويله باش يجيب الماء في دي بيدو في حلقه في بيدوزات وكيجيبوهم وكيبقاو يستعملوه بشويه ما يبدروش باش يدوز لهم مده طويله. متفقين؟ يعني كيعانيو بزاف. فشنو نهار 22 مارس تخصص هذا اليوم كانه اليوم العالمي للماء. متفقين؟ اذا اخر حاجه قالوا هنا هي عباره عن نصيحه ليا وليكم ولجميع الناس اننا ما نضيعوش الماء بزاف، نستعملوا الماء على قدنا ونبقاو ديما نفكروا باللي الا حنا عندنا الماء راه ناس اخرين ما عندهمش، والا حنا بقينا كنستعملوا الماء بطريقه قويه بزاف وكنضيعوه بزاف يوصل واحد النهار اللي ما غاديش يبقى الماء.
إذا خاصنا نحافظوا على الماء. متفقين؟ دونك أنا غادي نعاود نقرا معكم دابا لو تكست. L'eau c'est de l'or. L'eau est rare dans certains pays d'Afrique. Il y a des gens qui meurent de soif. Il est difficile pour eux de trouver de l'eau potable dans leur région. Pour cela, les gens creusent des puits. D'autres personnes attendent longtemps devant la fontaine pour avoir de l'eau. D'autres encore vont très loin pour chercher de l'eau dans des bidons. Le 22 mars de chaque année est la journée mondiale de l'eau. Cette journée est une fête pour l'eau. Alors, pensons aux autres, donc la liaison aux autres, ne gaspillant pas l'eau. L'eau est précieuse comme de l'or. T'as donc, غادي ندوزو les exercices. Que vois-tu sur l'image 1? شنو كنشوفو في الصورة الأولى؟ donc je vois un robinet ouvert. كنشوف واحد الروبيني محلول ولا je vois l'eau qui coule d'un robinet. الماء اللي كيسيل من واحد الروبيني. متفقين؟ donc je prends une feuille. Je vois l'eau couler d'un robinet اللي هو الصنبور. متفقين؟ donc je vois l'eau couler d'un robinet. هذا السؤال الأول. دابا غادي ندوزو للسؤال جوج. Que fait la femme de l'image 2 et la femme de l'image 4؟ donc شنو كدير المرأة ديال l'image 2 وشنو كدير المرأة في l'image 4؟ متفقين؟ donc l'image هنا في 2 c'est une femme متفقين qui porte des bidons remplis de l'eau. مرأة حاملة شنو بيدوزات اللي عامرين بالماء. اما المرأة في ليماج 4 دونك كتاخد لو متفقين دان بوي كتاخد الماء من واحد البئر. سي كلير؟ dans l'image de je vois une femme avec des bidons متفقين avec des bidons remplis d'eau. Dans l'image 4, je vois
une femme متفقين شنو كدير elle prend de l'eau كتاخد الماء منين من بئر donc d'un puits donc une femme prend de l'eau d'un puits بئر متفقين donc je passe l'exercice la question 3 quand fait-on pardon que font les enfants de l'image 3 شنو كيديروا الأطفال في الصورة رقم 3 دونك فين هي الصورة رقم 3 هي هذه دونك شنو كيديروا لهاد لي زونفون في ليماج 3 في نظركم دونك كيعمروا لي بيدون باش بالماء متفقين دونك ils remplissent les bidons avec l'eau donc les enfants remplissent les bidons avec l'eau. Maintenant, on va passer l'exercice 1, la question 1, j'écoute et je comprends. Où se trouvent les pays qui manquent de l'eau متفقين فين كاينين هاد البلدان اللي ناقصهم الماء دونك دابخي هنا dans certains pays d'Afrique فين كاينين dans l'Afrique donc 1 il se trouve dans l'Afrique. متفقين question 2 les gens trouvent-ils facilement l'eau واش الناس كيلقاو بسهولة الماء متفقين trouve la phrase qui le montre نلقاو الجملة اللي كتبينو donc هنا il est difficile pour eux de trouver l'eau potable donc شنو غادي نقولو non الجواب ديالنا هو لا والجملة اللي كتبين هادشي اللي غناخدوها من النص هي هادي il est difficile pour eux de trouver de l'eau potable حيت كاين لو بوتابل كاين لو اللي ماشي بوتابل هو اللي قابل للاستعمال اللي نقدر نستعملو ونشرب منه ماء اخر اللي غير قابل للاستعمال ما نقدرش نشرب منه quand fait-on la journée mondiale de l'eau امتى كنديرو اليوم العالمي للماء هو le 22 mars donc question 3 le 22 mars متفقين donc دابا غادي ندوزو je comprends mieux le texte qu'arrive-t-il aux gens qui manquent d'eau شنو كيوقع الناس اللي كيكون ناقصهم الماء محتاجين الماء وما لاقيينو شنو كيطرى لهم كيموتوا donc ils meurent de soif كيموتوا باش تيموتوا بالعطش donc ils meurent de soif المهم اس ما تكتبوهاش بحال هكا كتبوا اس بحال هكا question 2 à quoi sert la journée mondiale de l'eau لاش كتصلح هاد la journée mondiale de l'eau donc c'est une journée donc هاد la journée c'est une fête pour l'eau هي عبارة عن عيد بس على قبل donc cette journée est une fête pour l'eau متفقين donc cette journée
وكنديرو حتى باش نفكروا الناس ونتفكروا حتى حنا باللي الماء هو شي حاجه اللي ثمينه واللي شي حاجه اللي خاصنا نتهلاو فيها ونحافظوا عليها. دونك cette journée est une fête pour l'eau. متفقين؟ Donc la question 3. Pourquoi y a-t-il pas assez d'eau en Afrique؟ علاش ما كاينش بزاف ديال الماء في الافريك؟ متفقين؟ pourquoi ما كاينش بزاف ديال الماء في الافريك؟ دونك نقدروا نقولوا باللي ما كاينش بزاف د الماء في الافريك حيتاش تو سامبلومون ما كتصبش الشتا بزاف. متفقين؟ في داك لي ريجيون اللي كيكون عندهم الماء ناقص. علاش؟ حيتاش ما كتصبش عندهم بزاف ديال الشتا، زائد الجو عندهم كيكون غالبا ديما صهد بزاف. متفقين؟ يعني ما كيكونش عندهم وقيته بزاف فيها الشتا. دونك كيس كون بو écrire؟ دونك il y a pas pardon. Voilà, on va dire il n'y a pas assez d'eau en Afrique parce que il n'y a pas assez d'eau en Afrique car il pleut peu. متفقين؟ دونك حيتاش كتصب الشتا غير شويه، ولا نقدروا نقولوا كار لا بلوي اي رار حيت الشتا عندهم تما كاينه كي دايره نادره. متفقين؟ en plus متفقين le climat est sec. متفقين؟ يعني المناخ عندهم كيف داير؟ ناشف. سي كلير؟ دونك لا كيسيون جو دون مون افي. دونك هنا يطلبوا مني نعطي انا الراي ديالي. ياتيل اسي دو او ماروك؟ واش كاين ماء كافي في المغرب؟ متفقين؟ واش في نظركم كاين كافي الماء في المغرب؟ الا جينا نشوفوا ما بين المناطق هذا الشماليه غادي نلقاو بلي كاين تما كاين الماء بزاف. علاش؟ حيتاش كتصب تما كاينه الشتا بزاف. الا جينا نهبطوا للمناطق الصحراويه غادي نقولوا بلي ما كاينش الماء بزاف. علاش؟ حيت ديك المناطق ما كيعرفوش تساقطات قويه، تساقطات كثيره في العام. متفقين؟ دونك في المغرب بحد ذاته كاينين دي ريجيون اللي كيكون فيهم بزاف ديال الماء ودي ريجيون اللي كيكون فيهم شويه ديال الماء. كلشي هادشي بسبب شنو؟ بسبب الشتا. سي كلير؟ Donc, je tourne la page. Au Maroc, متفقين؟ il y a des régions كاينين مناطق. متفقين؟ où il y a assez d'eau. متفقين؟ دونك كاينين مناطق où il y a assez d'eau يعني كاين ماء كافي. et d'autres ومناطق آخرين où il y a un manque d'eau. نقص في الماء. tout ça dépend de quoi? Dépend du climat. يعني هادشي كامل
عنده علاقة باش عنده علاقة بالمناخ متفقين entre parenthèses غادي ندير précipitation et température et température ونشرح لكم علاش ممكن نقول précipitation هي التساقطات ممكن نقول température هي درجة الحرارة دونك مثلا المناطق اللي كتكون فيهم مثلا في درجة الحرارة طالعه بزاف اذا التساقطات كيكونوا قلال وديجا غير لا طلعت درجه الحراره كيكون النسبه ديال تبخر الماء كتكون قويه متفقين اما المناطق مثلا المعتدله بحال مثلا عندنا حنا هنايا في الرباط كتكون الجو معتدل ما كيكونش سخون بزاف ما تيكونش بارد بزاف متفقين من كندير لي بريسيبيتاسيون كندير زعما على التساقطات المنطقه اللي كتعرف في العام واحد المستوى ولا واحد النسبه ديال التساقطات قويه هذيك المنطقه كتعرف ما تتعرفش نقص في الماء اما المناطق اللي كيكون عندهم نسبه تساقطات في العام قليله دونك كيجيو واحد الوقيته في العام اللي كيلقاو نقص في نسبه المياه متفقين دونك في المغرب كاينين المناطق بجوج كاين المناطق اللي فيهم الماء مزيان كاين موجود ومناطق اللي فيهم الماء ناقص متفقين دونك غادي ندوزو الجولي اوت فوا لو باساج ان كولور اللي هو هذا دونك نعاود نقراه معاكم le 22 mars de chaque année est la journée mondiale de l'eau. Cette journée est une fête pour l'eau. Alors, pensons aux autres, ne gaspillons pas l'eau. L'eau est précieuse comme de l'or. متفقين دونك غادي ندير معكم لا بارتي j'améliore ma prononciation و لا بارتي كوان بويزي داك لو بويم ديالنا اللي بقى لو سكور غادي نخليوه ان شاء الله بوحديتو نديروه في فيديو جديد فوالا دونك في بي village mille ville feuille gaspillage gaspiller gaspilleur donc gaspillage هو التبذير gaspiller بدارة دونك هذا هو لو فيرب gaspilleur كنقولها الاشخاص اللي كيبدلوا ce sont des gaspilleurs or ذهب tort bord d'or l'eau est utile donc la liaison il ne faut pas le gaspiller ما خاصناش نضيعو لو est utile زعما لو est utile دونك لا ليزون غديروها بيناتهم utile يعني شي حاجه اللي utile يعني شي حاجه اللي كنستعملوها وكنحتاجوها شي حاجه مهمه il ne faut pas la gaspiller ما خاصناش نبدرو الماء ما خاصناش نضيعو متفقين دونك فوالا اون تيرمينو لا فيديو دaujourd'hui نتمنى تكون عجبتكم نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله تهلاو فراسكم بزاف بسلام عليكم